أقام حزب جبهة العمل الإسلامي في الأمانة العامة حفلا تكريميا للفائزين من المشاركين في التحالف الوطني للإصلاح في الانتخابات البلدية واللامركزية، بالإضافة إلى تكريم اللجنة العليا للانتخابات بالحزب والعاملين من اللجان المحلية الأخرى. الأمين العام للحزب محمد الزيود أكد أن النتائج التي حققها مرشحو التحالف الوطني للإصلاح تشير إلى قوة وتأثير الحركة الإسلامية في المجتمع، كما اعتبر الزيود أن سياسة الإقصاء والتهميش للمكونات السياسية تضر بالمصلحة الوطنية، مطالبا الحكومة بالبحث عن صيغ توافقية للتعامل مع الحركة الإسلامية كواقع فرضته إرادة الناخب الأردني. بسم الله الرحمن الرحيم. يأتي إقامة هذا الاحتفال تتويجا لجهود الإخوة في الميادين المختلفة الانتخابية، فقد كرمنا بهذا المساء الإخوة أول شيء المرشحين جميعا والفائزين على وجه التحديد، كما جرى تكريم للهيئة العليا لإدارة الانتخابات واللجان المحلية في المناطق وفروع حزب جبهة العمل الإسلامي، تقديرا لما بذلوه من جهد إبان الحملة الانتخابية، و أكرمهم الله سبحانه وتعالى بهذا الفوز، فكان لابد من أن نكرمهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحقيقة هذا الحفل كان لتكريم اللجان العاملة في الانتخابات على مستوى المملكة، والحقيقة نحن باركنا للجميع المرشحين سواء من نجح أو من لم يحالف الحظ، فقد كان من لم يحالف الحظ فرسان صادقين في الدفاع عن هذا التحالف، وبعد الانتخابات وقبل الانتخابات إن شاء الله. هذا التحالف الوطني اليوم كما مد يده للشراكة قبل الانتخابات، فهو يمد اليوم يده للشراكة مع أبناء الوطن بعد الانتخابات من خلال الإخوان الذين نجحوا سواء في البلديات أو في اللامركزية أو في أمانة العاصمة. هذا الوطن يحتاج إلى أيدي الجميع، يحتاج إلى مشاركة الجميع، يحتاج إلى جهود الجميع للنهوض به والنهوض ب يعني مستوى الخدمات فيه، سواء في بناه التحتية أو في مستوى الأعمال الاجتماعية والاقتصادية لوطننا. وطننا اليوم يحتاج كل ذرة جهد من كل مواطن. رغم التحديات والصعوبات التي واجهتنا صعوبات عديدة من تضييقات من بعض الجهات الحكومية والمسؤولية، واجهتنا حقيقة حالة غياب الحركة الإسلامية الفترة الماضية عن الشارع في إربد، خاصة بعد الانتخابات البلد النيابية. عانينا مشكلة في إربد، حالة عزوف من الشعب الإربداوي عن المشاركة، ومع ذلك اللجنة الانتخابية كانت على قدر عالي من المسؤولية. تجاوزنا كثير من هذه التحديات، حققنا نتائج طيبة، حققنا نتائج جيدة في اللامركزية وفي المحليات وفي رؤساء بعض المناطق الذين قمنا بدعمهم. لم ييسر الله عز وجل لنا الحصول على مقعد رئيس بلدية إربد، ولعل ذلك يكون في قابل الأيام إن شاء الله، ونتمنى للفائزين جميعا التوفيق والسداد وخدمة هذا الوطن.